لا يعلمه إلا هو، يا من كبس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء، يا من له أكرم الأسماء، يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا، يا مقيد الركب ليوسف في البلد القافر ومخرجه من الجب وجاعله بعد العبودية ملكا، يا راده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم، يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفنائه عمره، يا من استجاب به زكريا فوهب له يحيى ولم يدعه فردا وحيدا، يا من اخرج موسى من بطن الحوت، يا من فلق البحر لبني اسرائيل فانجاه وجعل فرعون وجنوده من المغرقين، يا من يا من لم يجعل يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه، يا من استوقد السحرة من بعد طول الجحود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيره، وقد يا الله يا الله يا بديع يا بديع لا ند لك، يا يا من لا مفاد لك، يا حيا حين لا حي، يا محيي الموتى فلم يحرمني وعظمت خطيئتي فلم يفضحني ورآني على المعاصي فلم يشهدني، يا من حكمني في صغري، يا من رزقني في كبري، يا من وجاهلا فعرفني.
أمسكت عن جبهك كثبت داري فلك الحمد والشكر.